السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين يسألون عن هل ممكن تسوية وضع إقامة مؤقتة إلى إقامة دائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتأشيرات لغير الهجرة تعتبر أكيد مؤقتة وهي مختلفة، لا تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة بأمريكا، ومن بينها والمعروف كالسياحة والزيارة، العمل، دراسة، استثمار، وهناك بعض التأشيرات الأخرى كذلك تحسب على هذه التأشيرات. بالنسبة لهذه الأنواع من التأشيرات، أكيد السفارات والقنصليات الأمريكية تستقبل أشخاص كثر، وأغلبية هاد الأشخاص المعنيين بهذه الأنواع من التأشيرات يحصلون عليها 100%. أكيد كما سبق الذكر هي مؤقتة، والدخول بها هو قانوني إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ويلزم توفر الشروط والمؤهلات في المعني بها. الذي قدم أو يريد التقديم عليها يجب أن تتوفر فيه الشروط والمؤهلات للحصول عليها 100%. ونؤكد قد تضمن للأشخاص الحاصلين عليها عندما يدخلون إلى الولايات المتحدة الأمريكية ممكن أن يحصلون على إقامة دائمة، رغم أنها فيز تعتبر تأشيرات لغير الهجرة ومؤقتة. ننتقل إلى بيت القصيد والذي يطرح فيه التساؤل. بالنسبة لنقطة مهمة يطرح فيها التساؤل: كيف يمكننا تعديل هذه الأنواع أو هكذا أنواع من التأشيرات المؤقتة إلى إقامة دائمة بأمريكا؟ قبل أن أجيبكم على هذا التساؤل المهم، سبق أنني وضحت كل المعلومات المهمة الدقيقة عن كيفية تعديل هكذا أنواع من التأشيرات، والتي سبق أن أكدنا بأنها فيز لغير الهجرة إلى إقامة دائمة بأمريكا. هذا كله أكيد سوف تجدوه عبر القناة متوفر، وهذا كرسالة لمن يهمهم الأمر. ممكن العودة إلى هذه البرامج وسوف تجدوا بأننا وضحنا كل صغيرة وكبيرة من البداية إلى النهاية عن كيفية تعديل وضع الإقامة، أي إقامة مؤقتة، إلى إقامة دائمة جرين كارد بأمريكا. هذا كله سوف تستفيدون منه عبر القناة لكي أجيب بالمختصر عن كيفية تعديل أنواع هذه التأشيرات لغير الهجرة إلى إقامة دائمة جرين كارد. أولا، ضروري من تكليف محامي هجرة للاشتغال على هكذا إجراء لتعديل هذه الأنواع من التأشيرات، لأنه بدون محامي هجرة متمكن يصعب عليكم الاشتغال أو العمل على هذا الإجراء أو التعديل من إقامة مؤقتة إلى إقامة دائمة. وضروري نبحث على محامي هجرة متخصص، ليس أيها محامي ممكن أن يشتغل لكم على هذا الإجراء المهم. ونؤكد على محامي هجرة ونسطر على هذا. أنتقل بكم كذلك ضروري من توفر شروط مهمة لأجل العمل على هذا الإجراء. ضروري من مرور على الأقل 3 أشهر، أي يجب العمل على هذا التعديل بعد 3 أشهر، ليس قبل 90 يوم من دخولكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أي عندما تدخلوا مثلا بتأشيرة سياحة أو عمل أو دراسة، ضروري ومؤكد إذا أردتم تعديل الوضع من إقامة مؤقتة إلى إقامة دائمة لازم أن تصبروا وتنتظروا إلى أن تمر 90 يوم، أي 3 أشهر، ثم نزيد عليها
أسبوع ممكن آنذاك نشتغل على تعديل الوضع من مقيم مؤقت إلى مقيم دائم، وهذا أكيد نشتغل عليه بضوابط، لأنه في حالة بدأتم في الاشتغال على هذا الإجراء قبل المدة السالف ذكرها سيعتبر تلاعبا بقانون الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن ننتظر 90 يوما ونزيد أيام قليلة على 3 أشهر، وإن شاء الله ممكن آنذاك تشتغلوا كما سبق الذكر على ضبط أوراقكم. كذلك لازم توفر الشروط التي إن شاء الله سوف أذكرها لكم لكي يتبين لكم كيفية التقديم أو التعديل على تسوية وضعكم من إقامة مؤقتة إلى إقامة دائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. وفي حالة أنكم لم تشتغلوا على هذا الوضع بضوابط أكيد سيرفض لكم الطلب 100%. ونؤكد إذا عملنا على تسوية الوضع إلى مقيم دائم في الوقت الذي ذكرناه لكم أكيد ستضمنون تعديل الإقامة الدائمة، ليس هناك من مشكل. إذا بالنسبة لتعديل هذه الأنواع من التأشيرات يلزم على المعني بالأمر أن تتوفر بعض الشروط المهمة. من بينها ممكن مثلا أن يتزوج من أمريكية أو العكس تتزوج من أمريكي داخل الولايات المتحدة. هؤلاء ممكن أنهم يشتغلوا على تقديم الطلب. ممكن ذلك الذين يحصلون على عقد عمل من صاحب العمل بالولايات المتحدة أن يقدموا على طلب التعديل. ذلك الذين يحسبون على رجال الأعمال أو المستثمرون بأمريكا كذلك ممكن أن يقدموا على تعديل الوضع إلى مقيم دائم. كذلك الذين هم حاصلون على تأشيرة دراسة والذين هم مقدمون على تأشيرة السياحة إلى غير ذلك. فقط لازم أننا تتوفر فينا الشروط التي هي مطلوبة لأجل الاشتغال على تعديل الوضع من مقيم مؤقت إلى مقيم دائم. كذلك يلزم على المعني بالأمر إذا أراد الاشتغال على هذا الإجراء التقديم على طلب، وهذا الطلب يسبقه استمارة A أو فورم A 485، والطلب يقدم إلى مصلحة الهجرة والمواطنة USS. وأكيد عندما سينظر للطلب التعديل لدى مصلحة الهجرة ويتبين أنه يتوفر على كل الشروط المطلوبة للتقديم على طلب التعديل، فهنا ممكن الموافقة، وسيتوصل بالموافقة المبدئية. ممكن أنه يشتغل على الإجراءات التي تتبع، وممكن من بعد سيتمتع المعني بطلبه بالحصول على الإقامة الدائمة بعدما كانت فقط لديه إقامة مؤقتة بالولايات المتحدة الأمريكية، على اختلاف التأشيرات بغير الهجرة السابق ذكرها كسياحة ودراسة وعمل واستثمار إلى غير ذلك. ونؤكد بأنه الانتظار قد يتطلب وقتا ممكن أننا نحسبه طويلا إلى أن يتحقق أو تتحقق مصلحة الهجرة من الطلب الذي يعنى بالمعني بالأمر. وعندما يتحقق من وجود كل ما هو مطلوب منه سيتم كما سبق الذكر تعديل الوضع، وإن شاء الله بالنسبة لهذا الشخص سيتمتع بحقوقه مكتملة بالولايات المتحدة. سيتحصل على الجرين كارد ويخول له قانون الهجرة الأمريكي. ما بعد الحصول على الجرين كارد ممكن من بعد الحصول على الجنسية الأمريكية، ويتطلب أكيد التقديم على هذا التعديل من إقامة مؤقتة إلى إقامة دائمة. يتطلب الصبر والعمل بضوابط على كل صغيرة وكبيرة، وأكيد الاستعانة بمحامي
هو ضروري. بدون محامي هجرة لن تنجح لكم هذه الإجراءات أو تعديل من إقامة مؤقتة إلى إقامة دائمة، وهذا أكيد. إذا نحن وضحنا لكم فقط بالمختصر المفيد، واعلموا بأن إجراءات التقديم على طلب تعديل الوضع بالولايات المتحدة الأمريكية ليس بالسهل وليس بالهين، وليس من هب ودب ممكن أنه يشتغل على هذا الإجراء. أكيد منكم من سيدخل عبر فيزا سياحة، منكم من سيدخل عن طريق فيزا عمل وإلى غير ذلك. إذا كل شخص منكم معني بهذه الأنواع من التأشيرات أكيد هناك إجراء يخصه لتعديل الوضع من مؤقت إلى دائم بأمريكا. هذا للتأكيد. واعلموا بأنه محامي الهجرة سيسهل عليكم الاشتغال على هكذا إجراءات مهمة تخدم مسار طلب تعديل وضعكم من إقامة مؤقتة إلى إقامة دائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالنسبة للإخوة الذين هم ليس لديهم فكرة عن كيفية تعديل الوضع، ننصح بعدم التسرع في تقديم طلبكم قبل المدة السالف ذكرها. إذا ممكن لكم ما بعد 3 أشهر بأيام قليلة، ممكن إن شاء الله إن توفرت الشروط التي وضحناها لكم مكتملة، ممكن الاستعانة بمحامي هجرة وتشتغلوا على إجراءاتكم بسلام، ونضمن لكم الحصول على إقامة دائمة بالولايات المتحدة الأمريكية جرين كارد. هذا للتأكيد. وننصح الإخوة والأخوات الذين يريدون أكيد كل النقاط المهمة من البداية إلى النهاية عن كيفية تقديم تعديل طلب تأشيرة أو إقامة دائمة بأمريكا، فكل هذا هو متوفر في القناة. ما عليكم إلى العودة إلى هذا البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. وبالتوفيق، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.